السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم اولا بغيت نشرح لكم الايجابيات والسلبيات ديال هاد الدواء اولا هاد فاتح الشهية اللي بزاف ديال الناس كيهضروا عليه. ما عرفتش واش دايرين اشهار او لا عطاهم نتيجة، يعني جربوه فعلا وعطاهم نتيجة. المهم شفت بزاف ديال الناس كيشكروه، انا عمري ما خديته حتى شفت الناس بزاف كيهضروا عليه وسمعت واحد السيدة في اليوتيوب دايرة قناة قالت انها خداتو لولدها وعطاه نتيجة. المهم بقات كتشكر فيه ومشيت انا شريته وتصدمت من بعد في الاضرار ديالو. يعني كيدير امساك حاد، الناس اللي كيعانيو من الامساك ما خاصهمش ياخذوه، كيدير امساك حاد، ما كيفتح لا شهية لا حتى شي حاجة. يعني الا كنتي كتسناي انه يفتح لك الشهية عاد تاكلي، فهو راه مكمل غذائي، واخا كتبين فيه فاتح الشهية للكبار والصغار، هو راه مكمل غذائي فيه فيتامينات. يعني الا كنتي غتاخديه خاصك تكوني déjà كتاخدي فاتح الشهية وتاكليه مزيان عاد تاخدي هاد الدواء. الا ما كنتيش كتاخدي مزيان فهو فقط مكمل غذائي، ما غاديش يفتح لك الشهية باش انك تاكلي ماكله طبيعية. المهم هادشي اللي بغيت نشرح لكم انا. والثمن ديالو داير 75 درهم تقريبا. وفاتح الشهية اللي كيجيني احسن واحد هو نورافيت، الثمن ديالو اقتصادي، ماشي كيدير تقريبا شي 20 درهم. وفاتح الشهية 1,000,000%، يعني كتشربيه كتفتح لك الشهية وكتاكلي مزيان. المهم هاد الدواء راه ما كيفتح الشهية، وما عرفتش واش الاخوات كيديروا ليه اشهار او لا فعلا كيعطيهم نتيجة. المهم بالنسبة لي انا ما عطانيش شي نتيجة، عطيتو لبنتي دار لها امساك حاد وما كيفتحش الشهية، والمذاق ديالو شوية ثقيل مع فيه الحلبة، وهذا ثقيل على الدراري الصغار ما كيبغيوش بزاف. العكس ديال نورافيت ما فيه حتى شي نكهة، ويمكن لك تعطيه لوليدات كيبغيوه وكيشربوه، يعني ما فيه حتى شي نكهة، ما فيه حتى شي ريحه. هذا فيه النكهة ديال واخا منكهينو بال vanille، ولكن فيه النكهة ديال الحلبة غالبه وما كيبغيوش الدراري الصغار. وكنتمنى la vidéo يعجبكم، كنتمنى اني نكون فدتكم بمعلومات يعني قبل ما تشريوه. اللي عنده الشهية ديالو مزيانه ومحتاج مكمل غذائي راه فيه فيتامين E، فيتامين A، فيتامين B، فيه بزاف ديال الفيتامينات كما كتشوفوا في الصورة. يعني الا كنتو déjà كتاكلوا ماكله طبيعية ومحتاجين مكمل، هو راه مزيان، غير هو خاصكم تشربوا السوائل بزاف والماء بزاف، اولا تقدروا ديروا معلقه في العصير باش ما يديرش لكم الامساك.